ce matin, on a rencontré les mères, les familles des disparus, parce que je me suis trouvée tout de suite, la première fois que j'étais à Tunis au mois d'octobre, dans une rencontre avec les mères là, qu'ils avaient les photos de leurs filles. Moi, j'étais pas du tout au courant de cette histoire. Bien sûr, je sais qu'il y a les bateaux qui vont partir, qui vont disparaître dans la mer, mais je savais pas exactement ce qui s'était passé à Sfax au mois de mars 2011. Donc, je me suis trouvée sur l'avenue Bourguiba avec les femmes qui organisent ça, à rencontrer ces mères, à gérer avec les cartes d'identité, les empreintes digitales et tout ça. Donc, je me suis trouvée impliquée dans ça. J'ai suivi un peu la campagne qui a commencé d'une rive à l'autre. Et après, j'ai habité à Tunis, donc je suis allée au sit-in face à l'ambassade d'Italie. Parce que, bien sûr, je pense que c'est une question qui... on est dedans, même si on ne veut pas, parce que, comme il a écrit dans les drapeaux ici à l'intérieur, la terre c'est de tout le monde. Donc, je suis allé à Lampedusa, حطوهم في الكار ديريكت وهزوهم من غير ما خداو البصمه. حتى الاولاد اللي تكلم قال رانا ما البصمه نتاعنا ما خداوهاش، راهو ما خداوش البصمه نتاعنا وهزونا ديريكت المعتقلات وحطونا. البصمه اللي وصلت طلعت نتاع جماعه 2005 2007 2004 ماهيش من نتاع ولادنا. ونحب نسالهم زاده يندرا مازالت باش تطوال ولادنا الربطيه نتاعهم ولا لا، وعلاش نحبوا نعرفوا علاش ربطينهم ولادنا ما عندهم حتى شيء. وصلوا بعد ل 30 وصلوا ل 30 خرجوا ل 29 صحيح وصلوا ل 30 لامبيدوزا بعد هزوم. شنو اللي عملوه ولادنا باش يحكموا عليهم تويكا؟ الولايه قال حكموا علينا 6 شهور اجتياز الحدود وحكموا علينا 8 شهور سامحني 8 شهور عاقبونا كما عاقبوا الاولاد اللي كسروا حرقوا الصليب الاحمر. يخرج قائد السمسي يقول اول مره في التاريخ ايطاليا تعطي 22000 فيزا 6 شهور، لكن ثم 800 استثنوهم. علاش استثنوهم 800؟ وشكون هم؟ وشنو هي المعايير اللي استثنوهم بها؟ ويا ندرا جابوهم ولا خلوهم عندهم مسكرين الدور؟ هذه القضيه راهي النقطه كلها ترجع في النهار هذاك. حد يعطينا البنود نتاع الاتفاقيه اللي صارت ما بين برلسكوني وما بين السلسي؟ ممكن في ايطاليا عندهم اتفاقيه ينجموش يدوها هم؟ شوفوا التفاصيل وشوفوا هل الكروند هل الواحد هل الكروند ديستان سوفال يسون بلوكي شكون وقداش من واحد؟ وعلاش وقفوا بيهم؟ ماذا معايير وقفوا؟ بالك تكون غوانتانامو يا اخوان. بالنسبه للبطوات الكل معناها مسجلين عندهم هما وشي اون افوكاتو كي وي انا افوكا ايطاليان وي سيمونا اي فابيو معناها محامين طلاب قاعدين متكفلين بالحكايه. فما سيد اللي يصور باش يكمل يصور معاكم من بعد باش يزيد ياخذ تفاصيل اكثر وهذا من شيرتهم معناها اللي قاعدين قايمين به. ميليسا اوسي فانسون كونز ات ان افوكا كي سويف les autres avocats qui sont en train de faire tout le travail pour vous en Italie. احنا اللي نطلبوا توي من السلطه التوانسه والسلطه الثانيه ماذا بينا عن شكون ياخذنا منهم الموعد مع هما اللي يعملوا لي الحق يعملوا الموعد ونتلموا احنا الاولياء مع السلطه مش يفهمونا الى متى الانتظار هذا. Et chaque fonctionnaire dit une chose complètement différente. Mais nous, on a parlé avec un fonctionnaire qui nous a dit que le travail a été terminé. Donc, on le sait maintenant que le travail est terminé. Qu'ils nous disent la réponse, qu'ils nous donnent la liste des empreintes qu'il a, de noms des personnes qu'il a envoyées, qu'ils demandent tout de suite à Tunisiane de faire cette recherche. Parce que nous, on est allé à Tunisiane avec. Est-ce qu'il y a quelqu'un de la famille Natasha ici? Oui. Bon, nous, Amadi, moi et Martina, on est allés il y a un mois à parler avec un fonctionnaire tunisienne et il nous a dit que le gouvernement, avec un avocat, avec un juge, demande la localisation des bateaux, des appels. Il nous répond en 24 heures. يعني الحكومه التونسيه ما عطاتش الملف للهلال الاحمر التونسي باش الهلال الاحمر التونسي عنده اتفاقيه مع الصليب الاحمر الدولي بما فيها ايطاليا يبعثوا له ملفات المفقودين. هذا الناس مفقودين يلزم الصليب الاحمر غاديك يجيب لهم الجواب عليهم وينهم. ما ثماش الف واش ما ثماش يستحيل لازم يطلع واحد اثنين ثلاثه 10 20 لازم يطلع الصليب الاحمر هو النورمال يلزمه.
باش يتلهى بالقضيه من الاول. الحكومه تخدم الجانب السياسي والصليب الاحمر يعني الهلال الاحمر التونسي يخدم الجانب الانساني. بك نحاولوا نلخصوا تو الحكايه الكل شنو اللي صار وشنو اللي تستنوا فيه معناه باش يصير. اودي نحن تو تحب اقول لك ان الامور هذه كلها اني قلت خذوها من جانب سياسي وخلوها في اطار جانب سياسي ويحبوا يستفيدوا منها من جانب سياسي. ما صار حتى شيء دونك شيء مثلا. اما لكن هما بالنسبه لتونس انا على حسب رايي انا بالنسبه لتونس وايطاليا يعرفوا اولادنا وين. استاذ وين واني عطيتهم النيابه العموميه هاو عنده خدمه هاو قال لي الجمعه الجايه هاو هما برشا باش يخدموا بالواحد بالواحد. فانت كونت لخلطوا لاني يا ودي ما دخلوش من باب المحكمه رجعنا ل 74 توكيل رجعوه. وخلاف هذاك اعطيناه لابوكا اخر كيف ما وصلوش للمحكمه ورجعونا التوكيل هاو عندنا لتو ما وصلوش للمحكمه. فهمش انا شكون يتعرض لهم في باب المحكمه ولا شنو هي الحكايه بالضبط. انا فهم عباد ما تحبش الحقيقه تخرج هكاهو والا مش وقتها يقول لك والا مش وقتها. خويا من اول مره حرق خويا نهار 29 مارس بعد الثوره في بريود الثوره كي بدينا نمشي ونشكو المره الاولى في وزاره الخارجيه قالوا لنا راهم موجودين وضربوا بوليسيه وكل شيء. بعد ما فماش عليهم حتى خبر جمل. تو كي نمشوا لوزاره الشؤون الاجتماعيه ولا الداخليه لهنا يعني كي تجي صحافه ولا تجي اذاعه ولا اي حاجه ولا فنانين يقول لك شكون قال لكم انتم بعثوا ولادكم. يعني اللي هم ما يحبوش يتعاونوا معنا الجمل. فهمت؟ وكل شيء هي من الجزائري والحكومه. نعطيك حاجه على خاطر في اي فما واحد من عسين كي قالنا ليها قالوا لنا دارهم راهو تكلم. في مشينا للجزيري مشى لدارهم نبع عليهم قال لهم الاخبار هذا ما عطوش تجبدوه الجمل. قلت لكم وكلمكم ما عطوش تقولوا لي وتكلم. ونبع على خوه قال له دار الجاي نبعث لك الحاكم يهز. ريتهم الاولاد الفلوكه نتاع 29 الوحيده اللي عدوها في التي جي 5 اللي هي واصله وفيها 27 واحد من كباري يعني حومه واحد وفي الفلوكه 27 يعني معروفين مش واحد تعرفه واحد ما تعرفش نقول فلوكه غالي 27 واحد باينين في الفلوكه. باجي قايد السبسي هو باجي قايد السبسي على هو المورد هو على اللول قال فما 850 خلوهم على جنب هذوك على خاطر الارهابيين بعد وين هم للارهابيين ما فماش عليهم حتى خبر. يعني حتى كي تجي تحكي في وزاره الشؤون الاجتماعيه ما هو كاتب الهجره هو الجزائري يقول لك لا اش مدخل باجي قايد السبسي. هو باجي قايد السبسي هو المورد فيها هو اللي يبيع. اسكو اول مره هذه تجو فيها قدام الوزاره ولا ديجا ممكن امبارح نقول لك 1000 مره امبارح. لكن احنا مش البلاصه هذه برك الوزاره هذه جيناها ممكن 2000 مره معنا. معنا الوزاره كممثل على الدوله التونسيه هي هذه الممثله عن الهجره اللي هو حسين الجزيري هو اللي ممثل معناها الملف من وزاره الخارجيه حلوه حسين الجزيري. معناها كانت كنا نمشي وزاره الخارجيه 8 شهور نحن نمشي وزاره الخارجيه ما ثم شيء في الاخر معناها عطونا الملف معناها حلو حسين الجزيري قعدنا ندور هنا وما رينا شيء ما ثمش حاجه معناها اللي باش تعطينا خبر معناها ما عندناش نجوا لهنا خبر محدد خبر اللي معناها ننسوا موضوع ولادنا اللي عندنا عام ونص نحن نجم وما ثم شيء جديد. بالضبط انا نقول لك الاولاد ماهمش موجودين. على اي اساس معناها؟ على اي اساس صحفيين محامين قضاء مشاو اولياء يفركسوا من هوني ما لقاوش حتى واحد رسول الله. الكل عاملين نتاع ابريل نتاع مارس نتاع فيفري نتاع ماي هذوما مش موجودين ما لقاوش واحد منهم. ما حسيتش شنو يحسس لهم؟ يحسس لهم بلي انا ولدي سيء. الاولاد سيء تنجم يكون موت في ايطاليا تنجم يكون قاعدوا في الماء نجم يختار برشا حاجه خاطر الماء البصمه دخلت وخرج قال ما دخلوش ايطاليا نورمالمون كي يدخلوا ايطاليا يعملوا من دي برانتون بصمه صحيح ولا يا خويا؟ اما احنا قاعدين نتفائلوا بحكايات فارغه احنا ماذا بينا يخرجوهم حتى عظم ريت عظم روى مع عظم وباش نحن نبردو اما باش يقولوا عنده انت ليه الاولاد موجودين انا لا. وانت علاش اليوم هنا بالضبط؟ انا اليوم هنا جيت هنا للشيخ خالد حسين الجزيري باش نقابلو يحب نشوف على اولادنا بالضبط فين مدفونين؟ فين ندفنهم؟ في ايطاليا في تونس في الماء خرجنا اولادنا. ما حتى عظم ريت عظم نقبل
نقبل ولدي وندفن ولدي وما نقعدش هكا. اما انا باش نعطي 200% من الفلوس. لا لا سي با فري. نقولهم زين اللي طلعوا في 30 مارس كلهم مش موجودين. خاطر كان جاوبهم في ايطاليا يتكلموا يعطيهم سبيك داخ ويتكلموا. ميم انا كنت في ايطاليا. ميم ولدي ولدته في ايطاليا. نعرف القانون انا. انا 9 سنين في الطليان. نعرف. محامي سنة بوكاي فركس على ولدي فهمتني 15 يوم يفركس عليه ما لقاهوش كيفاش يقولوا لنا توا الاولاد في ايطاليا هذه هذا الكل من حكومتنا التونسيه. انا ولي من اولياء المفقودين اللي خرجوا الخرجه السريه الهجره السريه فهمتني. ولدي محمد هذا فهمتني خرج نهار 14 مارس خلط لامبيدوزا حي يرزق ريتو في مطلعينه البوليسيه في الكار خارج من الكار من فوق فهمتني خرج الشطر نتاعو يعمل جيرو تورن بالا تونيزي ما نرجعش لتونس ما نرجعش لتونس اذا كان نرجع عن تونس نذبح روحي فهمتني معناتها ولدي حي موجود. نقطه الاستفهام بونتريغاسيون هنا اللي هي نتاع الدوله التونسيه انا نجري في جرتهم عام ونص هنا نجري في جرتهم عام ونص هنا لوزاره الشؤون الاجتماعيه لوزاره الخارجيه الوزاره الاولى للرئاسه لوزاره الداخليه الناس كلها بسخين في فم بعض فهمتني الناس كلها بسخين في فم بعضهم انا قاعدين نلوج وانا قاعدين نحق وانا قاعدين نعمل صغارنا بابا العزيز خويا في الاتفاقيه نتاع باجي قايد السبسي برلسكوني مشاو فك الصفقه الاخرانيه فهمتني وواضحين واضحه الامور وتونس متقاضيه فيهم راهي اموال على حسب ما تتداول تو الحكايات عند الناس الكل فهمتني ومن حقي باش نتكلم هذا من حقي باش نتكلم هذا على خاطر رانا فاقدين ارواح بشريه رو. فهمتني ولادنا موجودين ما يحبوش يجيبوا لنا صغارنا لامور سياسيه لامور الانتخابات يحبوا يمهدوا للانتخابات امور سياسيه وما يحبوش يدخلوا لنا صغارنا هنا avec quelques associations italiennes de demander à notre ministère des Affaires sociales et plus exactement M. Séphine Jassiri, secrétariat d'État, d'avoir une conférence de presse concernant la situation des Paris et de nous donner une liste complète des empreintes digitales qu'elle a envoyées à l'Italie et une réponse exacte est-ce qu'elles sont existées à l'Italie ou non. Oui, et on demande aussi que, comme les deux pays sont responsables de cette situation, et l'Italie surtout, on demande aussi que l'Italie participe à cette conférence de presse. Et comme l'Italie ici est représentée par l'ambassadeur italien, on demande que à la conférence de presse participe Monsieur Jassiri, l'ambassadeur italien, mais on demande aussi que une délégation de famille puisse participer, une mère puisse participer à la conférence de presse, et aussi les groupes de femmes italiennes qui ont soutenu la lutte des mères avec la campagne d'une vie à l'autre, vie qui compte, où sont notre fils, de pouvoir participer à cette conférence de presse. En plus, concernant, on veut une conférence de presse parce qu'on veut comprendre quel a été le travail que l'Italie et la Tunisie ont fait concernant les empreintes digitales. On veut comprendre si tout le travail de confrontation des empreintes digitales a été terminé, quels sont les résultats, parce que les familles ne le savent pas et les familles ont le droit de le savoir. En plus, on demande aussi que le gouvernement tunisien s'engage avec la compagnie téléphonique tunisienne, parce que dans notre dossier qu'on a recueilli avec les familles, on sait que dans tous les bateaux, il y a eu des derniers coups de téléphone après beaucoup d'heures de voyage qui disaient qu'il était près de l'île de Lampedusa ou bien près de côte italienne. Et la compagnie téléphonique tunisienne aurait la possibilité de localiser d'où venait cet appel. Et ça nous permettrait de savoir où étaient
les bateaux et on veut engager aussi les compagnies téléphoniques italiennes, parce que s'il était en mer mais déjà en territoire italien, c'est aussi les compagnies téléphoniques italiennes qui peuvent localiser. صور موجودة عنا كلمونا في تليفونات بعث أنا ولدي زادة بعث لي مساج هاو تلجموا تصوروه عن مساج تلجموا تصوروه أقل حاجة الدولة التونسية تعملينها تحكم على تطلب من السلطة الطليانية باش كلمنا يكلمونا أولادنا في تليفون